السلام عليكم. إذا مرحبا بتلاميذ جذع مشترك علمي خيار فرنسية وعربية. درس اليوم هو درس الدوال العددية لي فونكسيون نيميريك. غادي نحاولو نشوفو مفهوم دالة عددية لا نوسيون دون فونكسيون نيميريك. إذا نبداو بمفهوم دالة عددية. نأخذ مجموعتين دو زونسومبل، دونك هادي غنسميها أو، هادي غنسميها اف. ناخذ مثلا 1 2 3. هنا 1 كاري 2 كاري 3 كاري. إذا غادي نربطو كل عنصر كل إليمون من أو بواحد إليمون من اف. إذا أو associé à 1 carré ou bien 1 associé à 1 carré, 2 associé à 2 carrés et 3 associé à 3 carrés. يعني كل عدد كل إليمون من أو مرتبط بعدد وحيد من اف. هاد لا غولاسيون اللي كتربط لي كل عدد من أو بواحد العدد واحد من اف كتسمى دالة، كتسمى اون فونكسيون. هاد لا فونكسيون كنسميها اف، ممكن نسميها جي أو اش أو أي حرف من الحروف. إذا هاد لا فونكسيون اف في المثال اللي عندي كتربط لنا كل عنصر. هادي اللي سميت هاد العناصر اكس مثلا بشكل عام. باش كتربطو هنا 1 كاري 2 كاري. إذا كل عنصر اكس بإكس كاري، كل عنصر اكس بإكس كاري، بحيث هاد أولا كندير اف اكس، هاديك اكس كاري كنسميها اف ديال اكس. إذا هاد الكتابة هادي كتسمى دالة عددية. ناخدو التعريف. Une fonction f est un procédé qui permet d'associer à deux nombres x éléments d'un ensemble E un nombre unique noté f de x. إذا الدالة العددية لا فونكسيون نيميريك هي واحد البروسيدي اللي كتربط لنا كل عدد دو نومبر x بواحد العدد وحيد f de x. إذا كل x أسوسيي مرتبطة ب f de x. f de x كيمكن لي ندير كتساوي لنا y، يعني f de x هي y. ليليمون x de e est appelé la variable. إذا x هي المتغير، x واحد العدد كيتغير، يعني كيكون كينتمي لواحد المجموعة e اللي غتسمى مجموعة التعريف، حنا غادي نشوفوها من بعد. لو نومبر f ل x نعطيو مثلا ديال الدالة x. إذا الدالة f مثلا اللي كتساوي لنا هنا x كاري. الدالة g x carré moins 1. Donc le nombre f ل x est l'image de x par la fonction f. يعني داك العدد، دونك حنا خصنا واحد القضية ننتبه ليها. ملي كنقولو لا فونكسيون كنرمز لها باف، لا فونكسيون اف. ملي كنقول اف ل x كنقصد بها ان نومبر، اف ل x est un nombre. إذا كاين فرق كبير ما بين هاد الكتابة هادي وما بين هاد الكتابة هادي. هادي كتعني دالة، كنقولو لا فونكسيون اف، الدالة اف. لا فونكسيون جي هذا لو نومبر اف ل x اللي مرتبط بهاد اكس. اكس راه عدد متغير. دونك لو نومبر اف ل x est l'image de x par la fonction f. إذا داك اف ل x شنو كيتسمى؟ هو ليماج، سي ليماج دو كوا؟ ديال x. إذا اف ل x سي ليماج دو x. مثلا في هاد الحالة اف دو 1 سي ليماج دو 1. f de 2 c'est l'image de 2. نحسبو مثلا f de 1. f de 1 مثلا في هاد الدالة هادي هنا f ل x كتساوي لنا x كاري. هنا f ل x بشكل عام كتساوي لنا x كاري. دونك f ديال 1 كنعوضو x باش بواحد، دونك هي 1 au carré est égal à 1. إذا 1 est l'image de 1، يعني واحد هي صورة واحد. العكس دابا x كتسمى لونتيسيدون. الحالة الثانية سي x فيغيفي اف ل x est égal à y
on dit que x est un antécédent de y. يعني x كتسمى سابق y أو لا سابق f ل x لأن f ل x هي y. Donc x c'est l'antécédent ديال f de x ou bien ديال y. إذا أنا غنبدا ناخد واحد التمرين تطبيقي اللي غنحسبو فيه ليماج et l'antécédent يعني الصورة والسابق ديال أعداد حقيقية. إذا soit la fonction f définie par f de x est égale 3x carré moins 1. Question 1, calcule l'image de 1 et racine de 2 et moins 1 par f. Donc l'image, donc calculons l'image de 1 racine de 2 et moins 1. Donc l'image de 1 هي f de 1. إذا غادي نغير أو غادي نعوض المتغير اللي هو إكس غنعوضو باش بواحد. إذا هي 3 مضروبة في 1 أو كاري ناقص 1. كتكون 3 إكس كاري يعني هي راه 3 مضروبة في إكس أو كاري. إذا 3 في 1 كاري هي 3 ناقص 1 2. Donc l'image de 1 c'est 2. Donc l'image de 1 par f est 2. بنفس الطريقة l'image de racine de 2. إذا كنعوض دائما في الدالة 3 فوا دابا غادي نعوض إكس بالراسين ديال جوج 3 racine de 2 à la puissance carrée moins 1. Donc 3 racine de 2 le carré كيمشي مع الرacine تيبقى 2 moins 1. Donc 6 moins 1 est égal à 5. Donc 5 c'est l'image de racine de 2. دابا نحسبو l'image de moins 1. بنفس الطريقة 3 خاصني ننتبه هنا x au carré يعني كنعوض x au carré بموان 1 موان 1 خاصني ندير لي بارونتيز au carré موان 1. إذا موان 1 au carré هي 1. إذا 3 fois 1 موان 1. 3 fois 1 c'est 3. 3 moins 1 c'est 2. Donc 2 c'est l'image de moins 1. إذا ليماج قلنا ساهلة ليماج د واحد العدد هو اف ديال داك العدد ليماج ديال 1 اف ديال 1. دابا نحسبو لونتيسيدون. شنو قلنا لونتيسيدون؟ لونتيسيدون يعني كيكون عندنا y ولا عندنا اف دو اكس وحنا كنلقاو اكس. دونك ديتيرمينون les antécédents de 2 par f. Les antécédents de 2 يعني هنا f ديال x كتساوي لنا جوج. دونك f ديال x est égal à 2. دونك حنا كنقلبو على x شحال كتساوي. إذا هنا c est seulement c كنعوضو f ل x بالقيمة ديالها اللي هي 3x carré moins 1 f de x est égal à 2. إذا عندنا واحد إيكواسيون دو سكون دوغري كنحل داك ليكواسيون كنلقى الحلول. إذا موان 1 كندير الطرف التالي كتبقى 1 بلس 2 هي 3. on divise par 3. دونك هنا كنسامبليفي par 3. إذا كيبقى لينا x carré est égal 3 sur 3 c'est 1. هذه معادلة كذلك من الدرجة الثانية. دونك x est égal à racine de 1 ou bien x est égal à moins racine de 1. Donc x est égal à 1 ou
x est égal à moins 1. إذا سوابق العدد اثنان هما 1 et moins 1. Donc 1 et moins 1 sont les antécédents de 2 par f. إذا بالنسبة للسوابق يقدر يكون عندي إما سابق أو عدة سوابق، ولكن ليماج تكون يونيك. إذا هكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى باش تكون الفكرة واضحة. السلام عليكم.